بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا نزهر العجائب نادي عليا نزهر العجائب تجده عونا لك في النوائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما رميت متقاضي في الله يد الله ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي الله أكبر الله أكبر الله أكبر أنا من شر أعدائك بريء بريء الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو يا قاهر العدو ويا والي الولي يا مظهر العجائب يا مظهر العجائب يا مرتضى علي يا قهار يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا قهار
القهار يا ذا البطش الشديد أنت القاهر الجبار المهلك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا غياث المستغيثين أغثني يا أرحم المساكين ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين